انتبهوا يا جماعة من أعلام الشيخ الهجري، عم يضحكوا على الناس بالشام، قالوا عم يطبعوا ألوان العلم تبعهم على كيس ويوزعوا هذا الكيس بين الناس لحتى نحن نحمله بدون ما نحس. بس على مين؟ على بابا يا ماما؟ المحقق كونان فرع سوق الجمعة قدر انه يكشفون. اعلام الهجري موجودة هون عندنا بسوريا، شوفوا الاكياس اللي الناس حاملتها، عم يموهوا على الناس انه على اساس هذا كيس عادي. انتبهوا يا جماعة، هيك الكياس. هيك انت بتكون وبتصير لما الله يطعمك مخ، بس انت تضل مصر تشيله وتحط محله زنوبة. ليك يا كونان، ترى هذا الكيس قديم، يعني إذا الله ما كذبني هذا الكيس عمره أكبر من عمرك. بعدين ما بتستحي على حالك راكض بالطريق ورا مرة قد أمك لتصور كيس؟ على حكيك يا بليد الفهم، كل كيس أصفر بالسوق هو يتبع لشرق الفرات، وكل كيس أحمر هو يتبع للساحل. دخلك معقول ضحكوا علينا وعم يخلونا نرفع أكياسهم بلا ما نحس؟ لا ومصيبتاه. هو المصيبة الحقيقية فعلا يا جماعة إنه هذا البطريق لاحظ لون الكيس بس ما لاحظ العلم القديم يلي لسه اليوم كان مرسوم قدامه على البلوكة.